سلام الو. عليكم. حياكم الله. حياكم الله سماحة الشيخ العبادي. اهلا سيدنا، حياكم الله. حياك الله سماحة الشيخ، أنا عذرا إن كنا أيقظناكم من النوم. نعم تفضل. حياك الله شيخ، أنا موالي من مصر، وأحببت أن أنا أسلم عليك وصديق معك على الصفحة. حياك الله، مية هلا بك، اهلا وسهلا. حياك الله شيخ، هل أنت مشغول الآن؟ نعم. مشغول الآن؟ نعم الان. اي والله مشغول. طيب أعتذر جزاكم لك يا الله. شيخ، بس كنت أريد دليل على تنسيب الأئمة الاثني عشر من القرآن، بما أن حضرتك مشغول. اي والله ان شاء الله من يصير مجال. والله في مجال الآن، قول لي بس الآية كذا أقرأها الآن، لأن والله معي الآن الناس جالسة معايا وكانوا ينتظرون من حضرتك الإجابة والله. ففي آية في القرآن الكريم على تنسيب الأئمة الاثني عشر. والله اعتذر ممكن تستعين باي شخص أستعين اخر بصديق؟ يعني. أستعين بصديق؟ نعم. ليه يا شيخ، هو أنت جزء من استعين باي قرضحي؟ شخص لا أنا عايز من حاليا. حضرتك دليل يا سماحة الشيخ، يعني لو في دليل من القرآن على تنسيب الأئمة، أصل كده يا شيخ حاليا أبناء العامة حاليا كده مشغول بيقولوا والله، لنا جزاكم أنتوا لا الله يوجد خير، عندكم جزاكم الله. أدلة. أفا سكر. نعمل معاكم إيه يا معمم الشيعة؟ نعمل معاكم حاليا لا. استعين بصديق، استعين باحد غيري. امال انتوا بتعملوا ايه في الحوزه؟ امال ليه بتطلبوا من عوام الشيعه الخمس؟ امال لماذا تطلبون من عوام الشيعه المتعه؟ لماذا تاخذون اموالهم وتستبيحون نساءهم؟ لماذا يا معمم الشيعه؟ وما نيجي نسالكم استعينوا باخرين. الله المستعان. وماسك الولد اللي يشوفه ماسك الكتاب وفتحه كده في المكتبه، يعني اكني بكلم ايه الله العظمى. كان معكم شيخ الشيعة المسمى بالعبادي أبو حيدر. الحكم لك أيها الشيعي العاقل.